قوات خاصة بارعة في التنكر والخداع، يضربون مواقع العدو في الليل ويتحركون مثل الظل، لا يظهرون هوياتهم الحقيقية. استخدموا السحر في نزالاتهم، وقلة من المقاتلين من تمكنت من مجاراتهم، لأنهم ببساطة سادة أساليب التخفي. ينفذون المهام بدقة عالية، معتمدين على أسلوبهم القتالي الخاص النينجوتسو، الذي تدربوا عليه لسنوات طويلة في مدارس سرية. وعلى عكس ما وصلنا إليه من القصص المصورة، فإن النينجا كانوا من طبقة دنيا تعمل تحت إمرة الساموراي بالسر، فقاموا بكل الأعمال القذرة التي وكلت إليهم في سبيل الحصول على المال. ولأن هذه الأعمال تلطخ شرف الساموراي، فكان الحل أن تقوم بها النينجا الذين استخدموا أسلحتهم الخاصة لتنفيذ المهام مثل الفوكية والشوركين، واللذان قد تعتقد أنهما مجرد أسطورة، لكن الحقيقة أنه كان هناك مدارس خاصة للتدرب على هذه الأسلحة وغيرها. فمن بقي من النينجا اليوم؟ ولماذا يعارض آخر نينجا حي أن ينقل المهارات السرية التي نقلت من جيل إلى جيل شفوياً إلى الجيل الجديد؟ وبالرغم من الشهرة العالمية التي يتمتعون بها اليوم، إلا أن الفرد الياباني يرفض بشكل قاطع أن يكون نسبه يعود إلى النينجا. فما السبب؟ هذا ما سنتعرف عليه في هذا الفيديو الذي يتناول النينجا من بداياتهم وحتى انقراضهم، فتابعوا معنا. سادة أساليب التخفي. في وقت مبكر من القرن ال11 اكتسب سكان إيجا وكوغا سمعة طيبة لمهاراتهم في الحروب غير التقليدية، فقدمت القريتان موقعا مثاليا لاختباء اللاجئين وقطاع الطرق وفرق المعارك الخاسرة، خاصة بعد سقوط سلالة تانغ في الصين وغرقها بفوضى عارمة، مما أجبر جنرالات تانغ على الهروب عبر البحر إلى اليابان، حيث جلبوا تكتيكات قتالية وفلسفات حرب جديدة. فعاشت العديد من عائلات النينجا داخل مجتمعات مستقلة ومحكومة ذاتيا في إيجا وكوغا، حيث طورت مهاراتها القتالية للدفاع عن النفس. وخلال عصر الدول المتحاربة في اليابان في القرنين ال15 وال16، قام العديد من أمراء الحرب بتوظيفهم كمرتزقة لتسهيل غزو القلاع والانتصارات في المعارك. كانت هذه الأيام هي ذروة النينجا، فكانت مهارات النينجا ضرورية لجميع الأطراف، ولعبوا دورا رئيسيا في حروب نانبوكوتشو وحرب أونين، وساعدوا الساموراي في صراعاتهم الداخلية على السلطة. كان للنينجا والمعروفة أيضا باسم شينوبي دوران رئيسيان، هما القتل والتجسس لجمع المعلومات الاستخباراتية عن تحركات العدو وخططه، فاستخدموا التنكر وتعلموا فن الخداع. فمثلا كانوا يرددون كلمات سر عشوائية، وكان كلما سمعوها يجب عليهم أن يقفوا، ومن يبقى جالسا يعني أنه دخيل عليهم فيتخلص منه. تم استخدام النينجا أيضا ككشافة أمامية في الحروب، ولإحداث أكبر قدر ممكن من الاضطراب خلف خطوط العدو. كان يوجد إلى جانب مجموعات النينجا المنظمة العديد من النينجا المستقلين الذين قدموا خدماتهم لمن يدفع أكثر. فانقسم محارب النينجا إلى قسمين: الأول هو يانغ نينجا وهي الفرقة الظاهرة، والثاني يين نينجا وهي الفرقة الخفية. ظلت هوية هذه الفرقة سرية ليتحركوا بأريحية. بعض قادة النينجا كانوا ساموراي في الأصل، ولجأوا إلى النينجا بعد خسارتهم المعارك أو هربا من ارتكاب طقوس انتحارية. وكان النينجا من ذوي الرتب المنخفضة قرويين ومزارعين، تعلموا القتال بأي وسيلة ضرورية للحفاظ على أنفسهم. وانضمت النساء أيضا إلى النينجا، فقد اقتصرت مهامهن على التجسس بعد أن عملن كراقصات أو فتيات هوى،
ونجحن في هذه المهمة بشكل كبير. وغالبا ما كانت مهام النينجا تأتي من الساموراي الذين كانوا يستأجرونهم للقيام بعملهم القذر، مثل اغتيال المعارضين أو زرع معلومات مضللة، وكل ذلك دون تلطيخ شرف الساموراي. والسبب الآخر أنهم ينجزون المهام المطلوبة بدقة باستخدام مهاراتهم العالية. فما هي هذه المهارات؟ وما هو الفن القتالي الذي اعتمدت عليه النينجا؟ النينجوتسو، فن التخفي. خلال العصور الوسطى في اليابان كان هناك ما لا يقل عن 18 من الفنون القتالية الفردية التي لا يزال بعضها يمارس حتى اليوم، مثل الجودو والجوجيتسو والكيندو. من بين 18 كان هناك النينجوتسو، والذي بدأ يتطور بين عام 600 ميلادي وعام 900 ميلادي، وهو مزيج من التكتيكات الصينية واليابانية. طوره المحارب والراهب الصيني دايسوكو مع مقاتل ياباني يدعى كيندوشي، فابتكر أحفاد دايسوكي أول مدرسة خاصة لتعليم فن التخفي، وأصبحوا فيما بعد ينشئون مدارس في أماكن معزولة يستحيل الوصول إليها حتى لا يكشف تكتيكاتهم للأعداء، حتى أنهم كانوا يتناقلون التدريبات شفوياً ولم يدونوا أي شيء خشية أن تقع السجلات المكتوبة في الأيادي الخطأ. تم تدريب النينجا في هذه المدارس على أن يكون رياضياً ورشيقاً، وتم تدريبهم أيضاً على العمل في فرق تشبه الألعاب البهلوانية حتى يتمكنوا من استخدام بعضهم البعض لتسلق الارتفاعات، بالإضافة إلى مهارات مفيدة مثل إخفاء الذات في مختلف التضاريس، ومهارات البقاء على قيد الحياة للعيش خارج البلاد، وكيفية قراءة التضاريس والخرائط، واستخدام المتفجرات وربط الأسرى بأمان، وخلط السموم. وتدربوا على فن الهرب الذي كانوا يلجؤون إليه عندما لا تسير الأمور على ما يرام في مهمة ما. ولأن أعمالهم كانت تتم بالليل اعتمدوا زياً بألوان داكنة، ويتألف زيهم الكلاسيكي من بنطلون وجاكيت وحزام وغطاء رأس وغطاء للوجه، كلها مصنوعة من مادة ناعمة لا تعيق الحركة، وأحذية ناعمة تشبه الجوارب. وكانوا يبدلون ملابسهم بما يتناسب مع المهمة، فمثلاً كانوا يتنكرون على هيئة المتسولين أو الرهبان أو الموسيقيين المتجولين، حتى أنهم ارتدوا أزياء أعدائهم. أسلحة النينجا. كان السلاح الرئيسي للنينجا هو السيف، وكان هنالك 3 أنواع خاصة منه، وهما الكوداتشي والتاتشي، وأشهرهم النينجاتو، والذي يعرف أيضاً باسم نينجاكين أو سيف الشينوبي، وهو سيف لا يمتلك أي تقوس ومستقيم النصل، واستخدم من قبل النينجا بشكل رئيسي بسبب قصر نصله وإمكانية استخدامه في المساحات الضيقة. عادة ما كان يرتديه النينجا على ظهره بشكل مائل. إلى جانب هذه السيوف الشائعة في الحرب اليابانية، كان لدى النينجا أسلحتهم الخاصة مثل الشوركين، وهو عبارة عن نجم فولاذي متعدد الشفرات يبلغ قطره 20 سنتيمتراً، ويحتوي على الأقل على 4 شفرات، مما جعله سلاحاً خفيفاً لا يعيق الحركة، حتى أن هناك مدارس نينجا تخصصت في استخدام رمي النجوم. وهناك سلاح متخصص آخر هو المسامير المعدنية الصغيرة، التي كان يضعها النينجا في فمه ويبصق فيها على العدو مستهدفا عيونهم، بالإضافة إلى الفوكية، وهي سلاح بسيط لنفخ السهام السامة يبلغ طوله 50 سنتيمتراً، يتناسب طوله مع مداه طرداً، واستخدم غالباً في عمليات الاغتيال. وهناك سلاح الكوناي الذي اشتهر حول العالم لاستخدامه في الأنمي اليابانية، وهو عبارة عن خنجر مع قبضة طويلة، واستخدم لتسلق الجدران والقتال. واستخدمت البو، وهي عصا تقليدية لشل حركة الخصم دون قتله،
كما كانت تستخدم لأغراض التدريب. ومن الأسلحة الثانوية التي كان يستخدمها النينجا هناك خنجر تانتو الذي يتراوح طوله ما بين 15 حتى 30 سنتيمترا. وعندما لا يكون لديهم أسلحة كان النينجا يلجأ إلى مهاراتهم الهائلة في فنون الدفاع عن النفس، ومن هذه الفنون هناك الإيكيدو والكيندو. كما وظف النينجا المتفجرات مثل القنابل الدخانية أو الأسلحة المتفجرة التي صنعت من الخيزران لتجنب المواجهة وتشتيت الخصوم، وبدأوا باستخدامها في القرن السادس عشر بعدما أدخل التجار البرتغاليون البارود إلى اليابان. هذه الأسلحة وغيرها ظهرت مع تطور النينجا على يد المقاتلين المهرة. فمن هم أشهر مقاتلي النينجا؟ أشهر النينجا نحو الانقراض. بالرغم من أن عالم النينجا كان غامضاً إلى حد كبير، إلا أن ذلك لم يمنع أن يصيرنا بعض الأشخاص المثاليين الذين احترفوا فن النينجا وعاش إرثهم في الثقافة اليابانية التي استمرت إلى اليوم. ويعتبر إيشيكاوا جيمون روبن هود اليابان أشهرهم. تدرب جيمون تحت قيادة ساندايو وهو أحد مطوري فن النينجا، ثم أمضى 15 عاماً في سرقة التجار الأغنياء والمعابد الغنية، وأشيع أنه كان يتقاسم الغنائم مع الفلاحين الفقراء. وهناك أيضاً الأسطورة هاتوري هانزو الذي خدم في بداية ظهور النينجا. توفي هاتوري عام 1569 عن عمر يناهز 55 عاماً، لكن أسطورته لا تزال قائمة، حيث تظهر صورته في العديد من المانجا والأفلام. وغالباً ما تستخدم شخصيته قوى سحرية مثل القدرة على الاختفاء والظهور مرة أخرى والتنبؤ بالمستقبل وتحريك الأشياء بعقله. ومن النساء برز اسم موتشيزوكي شيومي التي أنشأت فرقة ناشطات النينجا ضمت فتيات عملن كجواسيس ورسل. جندت شيومي فتيات يتامى ولاجئات أو فتيات هوى، ودربتهن على فن النينجا، ووصل عددهن إلى 300 امرأة. في الوقت الحالي لم يبقى من النينجا إلا الروايات والأفلام المصورة، لكن هناك شخص واحد يعرف أسرارهم ويطلق عليه قائد النينجا أو النينجا الأخير. هذا الشخص هو جينيشي كاواكامي المولود في عام 1949. بدأ في دراسة النينجوتسو في سن السادسة، وتعلم ليس فقط تقنية القتال والتجسس ولكن أيضاً المعرفة الكيميائية والطبية المتوارثة. قرر كاواكامي عدم تعليم أي متدرب مهارات النينجا القديمة، ويشير بحزن إلى أنه حتى لو تعلم الناس المعاصرون النينجوتسو فلن يتمكنوا من ممارسة الكثير من تلك المعرفة مثل القتل، معتبراً أن فن النينجوتسو ليس له مكان في العصر الحديث. وفي حال مات كاواكامي فستموت معه أسرار النينجا للأبد. وكانت قد بدأت نهاية النينجا مع قدوم توكوغاوا إلى الحكم في القرن 18، والتي جلبت الاستقرار والسلام إلى اليابان. ولم ينجو من النينجا إلا مهاراتها وأساطيرها، فقد ألفت الكثير من الأساطير حولهم بعد إضفاء القوى الخارقة على قدراتهم. فبعض الكتب ذكرت أن النينجا يمكن أن يطير أو يحول نفسه إلى كائنات مثل العناكب والجرذان، وتم تزيينها لإحياء الأفلام والألعاب والكتب المصورة. أما التسجيلات التاريخية التي كتبت عن النينجا خلال انتشارها الفعلي كانت مقتضبة وشحيحة، ولم يبدأوا بتسجيل مهاراتهم إلا بعد انقضاء الحرب. وأكثر السجلات شهرة ما عرف باسم إنجيل النينجا الضخم، وفيه من 400 إلى 500 صفحة، ويحتوي على مهارات النينجا، لكن بعض المهارات ما زالت سرية حتى الآن. وإذا أردت الاطلاع على تاريخ النينجا فلا بد من زيارة معاقل النينجا مثل قريتي إيجا وكوغا. توجد بهذه المناطق بعض المباني التي استخدمها النينجا في الماضي،
بالإضافة إلى العديد من المتاحف المتخصصة، وأهمها قلعة إيغاوانو في محافظة ماي، أحد منازل أسلاف المحاربين القدامى. وهنالك أيضاً بعض المنتزهات الترفيهية التي يتم فيها تنظيم عروض لبعض المهارات، والتي لا يمانع اليابانيون من زيارتها مع أطفالهم بهدف الترفيه، ولكنهم يرفضون بشكل قاطع أن يكون لأحدهم نسب متصل مع النينجا نظراً للأفعال المشينة التي كانوا يقومون بها. وأنت كيف تصف النينجا؟ هل تراهم أبطالاً خارقين وأصحاب مبادئ، أم أنهم كانوا مجرد مرتزقة يقاتلون من أجل المال فقط؟